المزايا ديال الجلابه وهي انها عندها الحمولة الدينية وعندها الحمولة الوطنية، واللي هي مفخرة بالنسبة للمواطن المغربي. واكبر دليل اللي كتشوفوه ان ولله الحمد الدولة العلوية حارسه كل الحرص على المحافظة على هذا التراث وعلى المحافظة على هذا الطابع الوطني اللي كيتميز به المغرب. L'article ديال الجلابه، يعني انا كنشوف انه الحمد لله في وتيرة يعني جيدة وعصرانه جيدة، فالانسان وارتباط المغاربة بهذا المنتوج ولا بهذا l'article هذا ارتباط قوي، فما يمكنش بتاتا ولا نتصوروا حنا شي وقت اللي غادي يمكن الجلابه تندثر فيه، بحكم ان المناسبات الدينية مثلا مازال لحد الان وغادي يبقى ان شاء الله.